ما شاء الله تبارك الله، ايش هذا الصوت الجبار يا اخي. ما شاء الله تبارك الله عليك يا اخي. انت طبعا صوتك مع الصدى الحراقه يعني ولا اعظم منشد. ما شاء الله، الله يحفظك. من زمان تنشد انت؟ نعم. من زمان تنشد ها؟ نعم. وانا والله يعني لما انت قلت لا نريد، والله اثرت فيني يا احمد. اشهد الله اثرت فيني، والواحد يعني صدفه جمعته معاك ويرى هذه الملامح. انا ما اشوف منك الا عيونك البيضة هذه وقلبك الابيض هذا، لكن كونك حتى الابيات اللي انت انتقيتها ويعني شيء يدخل القلب والله. الله يكرمك. ودي اعرف عنك اكثر احمد. من وين انت؟ انا من مدينة السفيري ريف حلب. تهجرنا من عمري 8 سنوات وصار عمري 17 سنة وهلق مهجر. الان عمرك 17 سنة؟ نعم. نعم مهجر. انت لك كم سنة تشتغل هنا؟ صار لي من 2014. من 2014 تشتغل في هذه الحراقات؟ صورة يومية؟ صورة يومية ها؟ ايش تعمل في الحراقة هذه؟ ننظف بقايا الفيول. بقايا الفيول. ما تتعبك هذه؟ تعب، بس شو بدنا نسوي؟ ليش مجبور انك تشتغل هنا؟ بدنا نعيش، ما في سوق. مجبور يعني هذا مجبور مشان يعني المعيشة ما نحتاج لحدا عشان ما تحتاج لحدا. نعم. وانت معك حد من اخوانك يشتغل ولا كم افراد اسرتك انت؟ 6 وانا الوحيد يعني. في معي اخوي بس، انا واخوي 2. انت واخوك والبقية اخوات. انت بس اللي تشتغل ولا اخوك يشتغل كمان؟ اخوي يشتغل بس يعني يلا يا دوب ملحقين المعيشة. يا دوب ملحقين. يعني انتوا اللي تصرفوا على البيت. نعم. نعم. كم ساعة تشتغل هنا انت في الحراقة هذه؟ 4 5. 4 5 ساعات ها. وقديش تطلع؟ شيء بسيط يعني ما هو. كم تقريبا؟ $3 الحراقة. $3 على الحراقة هذه؟ 3 4 $3 4 كم المدة اللي تشتغلها؟ بأسبوع تطلع $3؟ حسب ما يكون في عمل يعني. حسب ما يكون في عمل. ما هو يعني يومي يعني حسب ما يكون في عمل. يعني أنت تنظف حراقة كاملة. تنظفها وتاخذ عليها $3؟ نعم. هذه الحراقة كلها؟ في كم شاب معي بيشتغل. نعم. تاخذ في المرة الواحدة $3؟ ايه. طيب عشان انت مجبور انك تصرف على اهلك طبعا. وانت نعم. الوحيد اللي تصرف عليه. وتكفيك هذا المبلغ؟ كفي، بده يكفي غصب. ها؟ بده يكفي غصب. بده يكفي غصب. طيب ما تدرس احمد؟ لا. ليش؟ شغل ومدرسة ما بصير. ما بيصير ابد شغل مدرسة. انت لما كنت مستقر كملت دراسة؟ للثالث بس. للثالث ابتدائي؟ وانقطعت من ثالث ابتدائي. من ثالث ابتدائي انت مقطوع الدراسة. نعم. ما ودك ترجع للدراسة وتدرس ثاني؟ إذا تمت هيك الظروف ما راح أرجع للدراسة. نعم. يعني انت بس الظروف اللي اجبرتك انك تترك الدراسة. نعم. طيب لو توفر لك ان شاء الله انك ترجع تدرس، ترجع ان شاء الله؟ ان شاء الله. يعني هذه $3 لو توفرت وتخلي شغل الحراقات هذه ترجع تدرس ان شاء الله؟ ان شاء الله. تدرس ان شاء الله؟ أدرس. ان شاء الله. لو سالتك ايش امنيتك احمد؟ تكون يعني انت تشوف بعد 10 سنين نفسك وين؟ ايش تتمنى تكون؟ يكون ادرس واصير منشد يعني والف وانشد. ما شاء الله. يعني الانشاد عاوز موضوع الانشاد يعني امنيه. عندي موهبه وبدي اشتغل عليها. بدك تشتغل عليها. نعم. ما شاء الله. انت ما شاء الله فرقه كامله. يعني في الحراقه فرقه كامله ما شاء الله تبارك الله بهالصوت الجبار وهذا الصوت العظيم يعني. طيب احمد يعني هو يمثل مثال واحد كثير من الشباب اللي اجبرتهم الظروف يشتغل اي وظيفه. وهذه مهنه يعني هو يشتغل بمهنه شريفه واجبرته الظروف انه يشتغل بمهنه شريفه. وقال كلمه يعني المبلغ اللي ياخذه لا يسوى لكن غصب بده يكفي. غصب بده يكفي هذا المبلغ. هذا هو المجبور عليه وما بيده. الشخص اللي امامه هذا الواقع اللي موجود هو الوحيد الواقع اللي ممكن يشتغل فيه. الحراقات هذه
يعني وأنا أمشي فيها أسمع قصص والله توجع القلب وتألم القلب. يعني كم واحد مرض منها هنا؟ كم واحد مرض من هذه الحراقات؟ كثير، وناس انحرقت، ناس شباب صغار انحرقوا في ناس شباب يعني كانوا شغالين معاك انحرقوا وتوفوا. في ناس هلا في ناس بتشتغل بالتنظيف وفي ناس بتشتغل بالحرق، يعني هن بيطبخوا الفيول. لا حول ولا قوة إلا بالله. هم اللي يطبخوا الفيول. ايه درجة الحرارة مرات توصل 400. ايه بيطبخوا الفيول بطالع مازوت. بعد ما يوقف يطلعوه. كله حوجة المازوت عشان البرد. نعم. هذه الوظائف كلها وظائف حوجة، والعيشة هي اللي أجبرتهم يعملوا بهالطريقة. وما تلومهم، والله أنا أتمشى هنا وأسمع القصص والله لا يلاموا. من وين الواحد ممكن يعيش يعني؟ حتى سؤال المدرسة، ليه تركت المدرسة؟ يعني واحد عنده كم نفس في البيت عندك؟ ما شاء الله 6 قلت ها؟ طيب 6 أنفس إيش يعمل يعني؟ فبإذن الله تعالى إن شاء الله أحمد تكون أنت يعني بداية خير وبداية تغيير إن شاء الله بإذن الله تعالى. والخير يبدأ بالصدفة اللي جابتنا وخلتنا نسمع هذا الصوت. إن شاء الله تكون صدفة لتغيير واقع هذه الحراقات إن شاء الله. وإن شاء الله تبدأ معاك أنت، وإن شاء الله نشوفك منشد وقارئ قرآن زي ما عايز إن شاء الله. بس إذا كبرت ما تتكبر علينا، رجاء اتصلنا لك قلنا لك عايزين شيء ما تتكبر علينا. تمام؟ إن شاء الله بإذن الله تعالى. طيب.